هل لاحظت شي يوم انه اغلب الالعاب ما فيها سيرفرات عربية قوية؟ في هذا الفيديو راح اشرح الاسباب واعطيك الحلول اذا ناوي تفتح سيرفر ناجح. اغلب السيرفرات العربية تنزل وتفشل فشل ذريع اذا كانت هاي السيرفرات سيرفرات العاب او مواقع او اي نوع من الانواع. بما انه انا انزل محتوى عن لعبة راست راح اتكلم بشكل مباشر عن اللعبة، لكن هذا الشيء موجود بكل الالعاب وبكل مكان. السيرفرات العربية غير موجودة بكل الالعاب، واذا كان في سيرفر عربي مشهور وقوي هذا يكون عن جد تعب عليه. بس باغلب الالعاب اللي انا العب عليها ما اشوف سيرفرات عربية قوية ومشهورة مثل السيرفرات الاجنبية. ليش هذا الاهمال؟ ليش ما في سيرفرات عربية قوية في الالعاب؟ على سبيل المثال في لعبة راست كل فترة ينزل سيرفر عربي وبعد فترة يطيح وتبدأ السمعة تصير سيئة وما في ناس بتلعب عليه، كمان يفشل. طيب ليش؟ إدارة السيرفر من الأشياء اللي تحتاج وقت وتخطيط جيد. يعني ما بتقدر تفتح سيرفر بس لأنه عندك مصاري أو بدك تفتح بس مشان تجيب مصاري، لا على الفاضي، ما رح تنجح. لازمك خطة قوية وكمان مسؤولية كبيرة. إذا بدك تفتح سيرفر ألعاب ويكون ناجح لازم تفكر بهاي العوامل. أول شيء الإرادة، لازم يكون عندك الإرادة والتوسع في المستقبل. إذا كان بدك تفتح سيرفر ناجح لازم يكون عندك الإرادة لهذا الشيء والتخطيط المناسب. ثاني شيء الفريق، لازم يكون عندك فريق كويس يساعدك. بالاخير ما راح تقدر تدير سيرفر كامل مع كثير لاعبين لوحدك، لازم شخص يبرمج سيرفر ويطوره. كمان لازم يكون في من 2 إلى 4 اشخاص على الاقل يراقبوا السيرفر باي شكل من اشكال انواع الغش، المشاكل بين اللاعبين وكثير. ثالث شيء الترويج. من الاسباب اللي تخلي سيرفرك يفشل انه ما في ترويج كافي، الناس ما بتسمع اصلا بسيرفرك. لازم يكون في حد يهتم بالتواصل الاجتماعي ويحاول ينشر السيرفر بكل مكان، مثلا يعمل فيديوهات قصيرة على اليوتيوب، تيك توك، او يعمل بثوث مباشرة من داخل السيرفر، وهذا الشيء كثير يساعد. واذا كان عندك شوي مصاري بتقدر تستثمر من خلال انه تدفع لشخص مشهور انه ينشر عن سيرفرك او يلعب فيه. طبعا بهاي الخطوة اذا فكرت تدفع لازم يكون سيرفرك جاهز بشكل كامل ليبدأوا يعجبوا فيه اللاعبين، وكمان تفكر كيف هذا الاستثمار ممكن يكون مفيد لسيرفرك، ممكن تحصل منه مصاري لتطوير السيرفر. موقع، لازم يكون عندك موقع عن السيرفر تعرض فيه جميع معلومات اللي الزائر او اللاعب يحتاج يعرفها عن السيرفر، من ما هو السيرفر، الابلاغ عن اللاعبين، الاحصائيات وكثير اشياء. كل ما كان الموقع مفيد وجيد من ناحية التصميم والسرعة كل ما يكون ممتاز. حتى لو ما عندك الخبرة الكافية انه تعمل موقع او ما بدك، ضروري جدا يكون عندك صفحة على الديسكورد، هناك بتعطي جميع المعلومات اللي اللاعب يحتاج يعرفها عن سيرفرك. رابع شيء الكسب. من الاشياء المهمة لازم تحطها براسك انه انت مو بس فاتح سيرفر، لا انت عم تدير عمل كامل بنفسك. يعني لازم تفكر بالكسب، كيف ممكن تكسب من هذا السيرفر، كيف راح تدفع للي يشتغلوا عندك، مثلا انه تحط رتب ممكن اللاعب يشتريها ويحصل شيء بالمقابل، مثلا VIP او هيك اشياء. لكن نصيحة، لا تعمل شيء pay to win، يعني اشتري لتربح. بقصد بهذا الشيء انه ما بيكون في تمييز بين اللي يشتري رتبة او اللاعب العادي، لانه يفرق كثير بالسمعة. خامس شيء السمعة، لازم دائما تفكر بسمعة السيرفر انه ما يكون في تخريب او تمييز. اغلب السيرفرات العربية اللي شفتها يكون في نوع من انواع التخريب او الرشوة. ممكن على سبيل المثال انه انا كلاعب اروح ارشي احد من فريق السيرفر، راح احصل على اشياء مجانية، وهيك راح يصير في تمييز واشياء تخرب من سمعة السيرفر. وهذا الشيء موجود كثير بالسيرفرات العربية، وهذا الشيء مو بس انا شفته، لا كمان سمعته من الاصدقاء والمعارف. سادس شيء الاستمرارية، لا تفقد الامل ابدا من اول شهر، لا مثل ما تكلمت بالخطوة الاولى، اذا كان عندك الارادة راح تقدر تعمل احلى سيرفر وبافضل شكل ممكن.
آخر شي معانا، لا تعمل فعاليات أو ترويج بشكل إنه تعالوا في سكنات مجانية، أو يعني تدعي الناس على خادمك على إنه في سكنات أو أشياء مجانية أو مسابقات أو مصاري. مثلا تعالوا في مسابقة على $10 للشخص اللي يدخل أول شي، أو شي من هذا القبيل. بهذا الشكل راح الناس تدخل بس مشان تحصل الأشياء المجانية، وبعدها ما راح تشوفهم مرة ثانية بحياتك. وهاي النصيحة كشخص مجرب، لا تعمل هيك شيء أبدا إلا إذا كان للاستمتاع. آخر نصيحة مني لإلك، إذا أنت تفكر تفتح سيرفر، نصيحة لا تعمله بس للعرب، لا، فكر بجميع اللغات والجنسيات والناس. يعني إذا عملت موقع لا تعمله بالعربي، وإذا عملت صفحة ديسكورد لا تعملها بالعربي، لا، فكر بشكل احترافي أكثر، اعمله باللغة الأولى بالعالم واللي هي اللغة الإنجليزية. حتى لو ما تفهم بالإنجليزي وأنت صفر عادي، اليوم نحن بعصر الذكاء الاصطناعي، والذكاء الاصطناعي موجود ليساعدنا بكل شيء بحياتنا. يعني ممكن تطلب منه يترجم لك ويعمل لك اي شيء بدك اياه. اذا انت راح تفتح سيرفر لعبة راست، نصيحة من اخ لاخ، لا تعمله بالعربي، لانه المجتمع العربي في راست قليل جدا، يعني جدا قليل مقارنة بالاجنبي. انا اعطيتك المعلومات والنصائح والباقي عليك. إذا بدكم أكمل بشروحات السيرفرات وكيف ممكن أنت تعمل سيرفر ناجح، خلونا نشوف دعمكم بهذا الفيديو. طبعا بتجيني كثير تعليقات، او ممكن انتو تكتبوا بالتعليقات بما انه عندك الخبرة الكافية والمعلومات، ليش ما انت تفتح السيرفر؟ يعني انا عندي قناة وعندي ناس، ليش ما افتح سيرفر من جد؟ لانه بعرف انه اغلب الناس اللي بتتفرج على قناتي جاية بس مشان معلومات وشروحات راست. وبعدين انا بنشر عن 3 منصات مختلفة، راست الكمبيوتر، كونسل، موبايل، وما عندي اي علم كم شخص يتابعني على كل جهاز. ومثل ما خبرتكم، سيرفر عربي براست، كنسل الفكرة تماما، احذفها من راسك، لأن أغلب الناس بقناتي متفرجين فقط وليس لاعبين. أو أعتقد بكل مجتمع راست العربي الناس ما بتحب تفوت وتلعب، بالعكس جاية تشوف محتوى قوي على اليوتيوب وتستمتع فيه. وكثير من متابعيني ما عندهم أصلا راست، وجايين يستمتعوا ويتعلموا أكثر ويتمنوا يكون عندهم اللعبة، واللي راح يلعبها يمكن 500 أو 1000 ساعة ويتركها. المهم، هل جربت مرة تفتح سيرفر وهل ضبط معاك؟ وإذا ما ضبط معاك، ما هي الأشياء اللي خلت السيرفر ما ينجح؟ إذا استفدت من هذا الشرح لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة. سلام.